السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم حمي نفسك. في الحلقة هذه بغيت نشارك معكم واحد النوع اخر ديال Dosivox. كما شفنا من قبل النوع الاول ديال Dosivox اللي هو عبارة عن sirop، هذا النوع هذا فهو نوع مختلف اللي هو عبارة عن اقراص فيه 20 قرص، والمكونات راه تقريبا نفس المكونات اللي كتواجد في ال sirop، والثمن ديالو راه نفس الثمن ديال المشروب ديال Dosivox. يعني هنايا كما كتلاحظوا راه الثمن ديالو هو 69 درهم، وهذا هو الشكل الاقراص. وللاشاره فقط ان طريقه الاستعمال فهي ماشي كنشدو قرص كندوبوه في الماء، فطريقة الاستعمال هي انك كتشد قرص وكتوضعو في الفم ديالك وكتقوم بعملية المص بحال كتمص شي حلوة حتى كتذوب. وهاد الاقراص ديال Dosivox كنصحوا بها بزاف الناس اللي عندهم مشكل في الحلق. اما بالنسبة شحال غادي تاخذ من قرص في النهار، فهما هنايا واضعين الشرح ديالها انه خاصك فقط انك تستعمل 3 الاقراص في اليوم. وعلى ما كنعتقد على ان هاد Dosivox راه صالح حتى للاطفال، لانه ما واضعينش لينا هنايا من الشروط انه فقط للبالغين. يعني كنعتقد على انه راه حتى الدراري الصغار يمكن لهم يستعملوا هاد الاقراص ديال Dosivox، لان المكونات فهي مكونات طبيعية ما مدخلينش فيها حتى شي حاجة chimique. هذا ما كان يا اصدقائي في موضوع هذه الحلقة، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا فيها. ما تنسونيش بالدعم ديالكم بانكم تشتركوا في القناة وتعملوا لايك. نشوفكم في فيديو جديد مع معلومة جديدة، والسلام عليكم.